السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا معايا هذا la vidéo. كما كتشوفوا معايا في la vidéo اولا في الصورة تاع la vidéo، اليوم جيت نهضر لكم على écran ديال Uriage. بالنسبة لهاد الواقي الشمس البنات، انا كنت نستعمله تقريبا هذه واحد المدة طويلة وكنت قطعته، ولكن مع ذلك وليت رجعت له لانه صراحة ما لقيتش بحاله. بالنسبة ل Uriage البنات راه hydratante، يعني كت hydrater به البشرة ديالك وفي نفس الوقت راه écran. بالنسبة للاستعمال تاعو هو استعمال عادي. بالنسبة للحجم ديالو فيه 50 مليلتر، يعني اللي فيه يعني مزيان 50 مليلتر راه تجيب واحد المدة اللي هي طويله. يعني الناس اللي كيستعملوه غير من كيخرجوا راه يقدر يجيب لهم 4 شهور 5 شهور، ولكن الناس اللي كيستعملوه يوميا حتى في الدار راه يعني تقدر تجيب لهم شهرين. كما قلت لكم 50 مليلتر راه كمية تبارك الله اللي يعني لا باس بها. الحجم تاعو راه ماشي صغير، يعني متوسط. الحاجة اللي زينة فيه انه فيه l'hydratante، يعني فيه المادة اللي كترطب كت hydrater بها البشرة ديالك. بالنسبة يعني النسبة تاع الوقاية هي plus 50% كما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهذيك ال extrême 90، يعني la force ديالها او الجهد ديالها. بالنسبة لهاد l'écran البنات راه teinté، يعني ماشي visible. انا كناخذ الاغلبية تاع les écrans اللي كناخذهم teinté، لانه صراحة كيعجبني هكذا teinté، كيعطي واحد الاشراقه للوجه احسن من ال visible. ال visible كيعطيك واحد اللمعة اللي بحال كي داهنه الوجه بالزيت. المهم كما قلت لكم الحبيبات ديالي، انا راه كنت قطعته واحد المدة وليت رجعت له. شوفوا المكونات اللي فيه ال UVA وفيه ال UVB، يعني فيه UVB plus ال UVA. يعني هاد المكونات راه كنا كنعرفوهم للبشره. الصراحة يعني القوام ديالو يعني crémeux، غادي تشوفوا معايا القوام ديالو كي داير. كما قلت لكم قبل كيعطي واحد، هو ماشي بحال ال visible، كيعطي هو واحد اللمعة ولكن كتكون ناشفة لانه teinté. يعني كنختار l'écran يكون teinté، يعني بها الا كانت فيك شي حاجة كيدرقها لك، وبها راه écran، يعني احسن ما ديري l'écran وديري fond de teint. غير شنو هو البنات، انا كنستعمل l'écran ضروري ضروري ما يعني ضروري من انني ندير la base لتحت ديال المرطب. وكما شاركت معكم في الفيديو اللي قبل، انا Dermagor هو المرطب اللي كندير البشرة ديالي، après عاد كندير اي écran او لا اي fond de teint ولا اي ميك اب ولا ضروري. المهم شاركت معكم واحد شوية دهنت بيدي كما كتشوفوا معايا. شوفوا يعني هو كيدخل اي écran نص ساعة كديروه قبل الوقت باش كيدخل في البشرة وما يبقاش عاطي داك اللون ان الوجه كيكون بحال اللي مجير صافي. المهم راه كيدخل في البشرة البنات، شوفوا الفرق ما بين هنا وهنا، راه كيدخل في البشرة الصراحة. يعني كديروه واحد نص ساعة ولا قبل ولا غير ربع ساعة قبل صافي، باش البشرة تاعكم تشرب داك l'écran صافي وكتخرجوا. كما قلت لكم هو راه كاين في البشرة، راه جربت لكم غير شوية على يدي، يعني كاين الفرق كبير ما بين اليد اللي درت فيها واليد اللي ما درتش فيها. المهم انا ننصحكم به، هو كيصلح لجميع انواع البشرة، لا البشرة الناشفه ولا البشرة الدهنية. بالنسبة لي انا كما قلت لكم قبل، انا راه كنستعمل معاه يعني مرطب، اولا كنستعمل المرطب يوميا، يعني soit درت écran soit ما درتش، soit المرطب يوميا، ما انني نرطب وجهي على الاقل مرة في النهار. هذه مي كنكون مشغولة وما كيكونش عندي الوقت، اما مي كيكون عندي الوقت راه نقدر نرطبو حتى جوج ثلاث مرات في النهار على حساب نتوضا كنغسلو داكشي كنعاود انني نرطب. المهم المرطب البنات ضروري ما انكم ترطبوا الوجه ديالكم. كما قلت لكم يعني la base اللي كندير قبل اي écran او لا اي fond de teint او لا اي ميك اب كندير المرطب، كيشربوا الوجه ديالي باش حتى الا درتي écran ولا درتي fond de teint ولا درتي شي مكياج هكذا، يعني كيتبان ديك اللمعة تاع داك المكياج، او داك المكياج كيبقى fixe، يعني كيبقى ثابت، ماشي كيتشربوا الوجه وكيبقاو عندك التشققات في الوجه. المهم نتمنى ان la vidéo تاع اليوم يكون نال اعجابكم. الى عجبكم la vidéo ما تبخلوش عليا بال partage والاشتراك، ونتمنى انكم تجربوا هذا الواقي الشمسي تاع Uriage، الصراحة راه رائع. انا جربته كنت قطعته واحد المدة ووليت عاود عنده لان كان يعجبني، كان يعني كنبدل ولكن ما كانش بحاله الصراحة. الى فيديو جديد، الى اللقاء.